والسعديه وقول فاطمة توجد الموزيط راه تولي تسافري في الطيارة. شد موزيتك وسابقيني المطار، شدي لي بلاصة. قال لك اولي اخو جيت تولي تسافري في المغرب بالطيارة. لعب الدريري هذا دغيا توصلي بحال ما سافرتي تركبي في الطيارة لا تحطيها لا نوض وصلتي. حيد لك جاك المالور يدعقوك الفرونسي تما تحس براسك في مرجان تبقى تسمع oui mesdames et messieurs. شوف الطيارة شوشو الغابة في ال flight ديالي، on est très contents بهاد la nouvelle. ان شاء الله في ال flight ديالي غنمشيو في اول vol. عفاريتو عبد الرحيم وانت اخويا الا ما شويتي في الطريق كاع ما تسافري. طلعي في الطيارة قاروك هذيك شلاضه يحط لك واحد جوج خصات بدعوك فرنسا وانت تعرفي اش تيقول. انت السفر اللي ما ضربيش فيه كيلو ديال اللحم تمشي تزيني راه ما سافر ما والو. حطوا لك جوج حبات ديال الجلبانه وقلت لك واحد الخاصة ما توصلي تتكنزي ما توصلي تتموتي. السفر اللي ما تسمعيش فيه فاطمة وعدوزي لوس خالدو ولد عمي بقى تسمعين. oui ça va، oui on est bien. دابا نحنا في سفر ولا في اجتماع؟ حنا في l'amphi. حيد عليك يا خويا حيد هبطي شوية الارض. وبنادم زعما فرحان زعما تضل تسافري تمشيو في النقل داك خضر. وتخيل معايا دابا ال système ديال الكار في الطيارة، غتولي اخويا تقطعي ورقة مع ال courtier ديال الطيارة تقول له واش نقلعوا دابا، يقول لك صبر كمل ال voyage. طلعي شدي بلاصتك بربطه ديال النعناع، هذاك ال pilote يولي شيفور واش ديري طيري غتشبكها غتولي دوز من هذاك المطار. فين غادي اخويا؟ هنا اجي والله تمشي لنا بالله. قطعي زيدي يا صاحبي.